البخاخه الجميله بتاعتنا. في طبعا بخاخات بضغطه من فوق، وفي بخاخات زي دي يبقى بنحط صباعين ولا اتنين عليها، بخاخه اسمها بيبي نظيف. بنعمل ايه؟ بنقعد البنت في شبه زاويه 45 درجه، شبه جلسه كده بالظبط، ونحط البخاخ في فتحه الانف اليمنى، نضغط عليها ضغطه وضغطه بعدها، ونسيب البنت تاخد نفس. اسفين جدا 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 جدا. خلصنا، فصلنا تقريبا 10 ثواني، والهانم دي بتعيط لان طبعا البخاخه تحت ضغط، فبتبدا تضايقها شويه. خلاص انا اسف، انا اسف، تعمل كده تاني، تعمل كده تاني، مره الناحيه التانيه، ضغطه، ضغطه التانيه. ايه بقى الفكره في كده؟ لما بيكون في افرازات سميكه دي بتحتاج غسيل الانف اللي احنا اتعودنا عليه في الشتاء مع وجود افرازات لونها لا قدر الله اخضر او جراي، انما لما بيكون احتقان بسيط في الانف، البخاخ بيبقى لازاله الاحتقان.